هقولك 5 قواعد ما ينفعش تتنازلي عنهم. الفيديو ده للستات بس. قواعد نزول الوزن بالنسبة لك بتتغير، انتي مش بتتوهمي، فعلا بطنك ابتدت تزيد وفعلا ابتدى جسمك يتغير، مع انك لا مغيرة في نظامك ولا مغيرة في حركتك. ده يرجع لإيه؟ يرجع ان هرمون الاستروجين وهرمون البروجستيرون ابتدوا يتغيروا ويقلوا، وعلى حسابهم ابتدى الكورتيزول يبقى فيه حساسية اكتر، وابتدى الكورتيزول يرتفع اكتر. هقولك 5 قواعد ما ينفعش تتنازلي عنهم، يمكن ما اقدرش اكملهم كلهم في فيديو واحد، وهعملك منه بارت 2. اول قاعدة واهم قاعدة، انتي بتتمرني لسلامك النفسي، بتتمرني مش عشان تبقي عندك اجهاد، لا عشان تبني عضلات. فبالتالي انتي محتاجة تعملي تمارين مقاومة من 3 ل4 مرات في الاسبوع، وما تعمليش ضغط على نفسك عشان الكورتيزول لما بيعلى ده بيسبب تخزين الدهون في البطن. طبعا انتي لما تعملي كده الكتلة العضلية في جسمك هتزيد، ولما الكتلة بتاعت العضل هتزيد ده هيزود الحرق. اما لما تعملي ستريس جامد على نفسك هتلاقي هرمون الكورتيزول على جامد وما عملتيش اي حاجه، وبالعكس ممكن تزيدي وبالذات في البطن. القاعده نمبر 2، البروتين اساسي في وجبتك، اوعي تتخلي عن البروتين. لازم تزودي في البروتين، يبقى حوالي من 30 ل 40 جرام في كل وجبه. ولما هيزودي في البروتين ده هيساعدك على بناء عضلات، والعضلات قلنا بتزود في الحرق، فهتلاقي صحه احسن وعضلات وحرق ودهون قليله، وكل حاجه في حياتك هتتظبط. واستنوا في بارت 2 القاعده الثالثه والرابعه والخامسه. يلا اشوفكم على خير وباي.